تسأل أحد الإخوة: دكتور أنا عم بسأل كثير وبيكون السؤال شديد لدرجة إنه بحط إيدي على صدري وقت السؤال. شو ممكن يكون السبب؟ هناك أسباب كثيرة لهذه الحالة، ولكن أشيعها هي التهاب القصبات الفيروسي، وهذه الحالة عادة تأتي مع الجريب. وفي هذه الحالة أنصح بشرب البابونج مع الزعتر الأخضر، وشرب الماء بكثرة، وتناول البصل الأخضر مع الطعام. كما أن هناك أسباب أخرى للسعال، منها قد تكون خارج الصدر، مثلا قد يكون هناك التهاب في الجيوب ويؤدي إلى سيلان خلفي للنقاط في الفتحة الخلفية للأنف، أو قد يكون سبب ارتجاع الحمض المائي، أو قد يكون سبب وجود حساسية شديدة، وخاصة الحساسية من السجاد القديم، أو مثلا المريض عنده ربو. وفي هذه الحالة أنصح بالابتعاد عن الروائح المفرشة، وخاصة التدخين. كما أنصح الأهل بعدم التدخين أمام الأطفال في المنزل، وخاصة إذا كانت نوافذ مغلقة في فصل الشتاء. ونتمنى لك الشفاء العاجل.